ولدي ما يضيعش خاطر بطل قرايه حصيل. وليدي قاعد يخمم وكلي يتكيف ولا. علاش ما تحاولش تعمل شوية ملاوي، شوية حاجات تبيع هكاك، ما تنجمش؟ حبيت تخدم، ما عندكش وانت وحدك باش تعملي شوية خبز، تعملي حكاية ما تبيعش لك حكاية فيها. حطيت في مخي لقيت الدبابيس خير. والدبابيس كي تلقى تحصل فلوس؟ بالنسبة لتو لا، بالنسبة لتو لا، في الصيف الحي نهبطوا وين طريق تونس هاك، نمشوا طريق البياض هاك، ثم ولاد الحلال هذه تهبط لك على البرطمين، وهذه تهبط لك، وهذه تلحقك بكهرباء تعطيك 20، وهذه 10 20. ثم ولاد الحليل معليش ليه ثم يرحم والديك والديك.